بتعرف شو مشكلة الخيانة؟ إنه هي بتصير من أقرب الناس لإلك، والخيانة ليس بالضرورة فقط زوج، أنت ممكن أهل، أحيانا أهل بيخونوا أهل. هي المشكلة إنه أنت ما بتحس بالخيانة من عدو، العدو ما بيقدر يخونك لأنه أنت already هو عدوك. مين اللي بيخونك؟ أقرب الناس لإلك، أهل، أصدقاء. فهي مش بالضرورة بس زوج. مش معناها إنه هي أسوأ شيء إنه الواحد ما يسامح، ما على حسب يعني هل المبرر أو هل هيدا الإنسان يستحق؟ يمكن هو منيح معك كل حياته، عمل غلطة خلص بنعلق له المشنقة أو بنقتله. بس إذا هو طول الوقت عم بيخون أو عم بيخونك أو خلص أنت بدك تاخد قرار at one point. بس أنا الفعل لا يعني لا يعني إنه أنا خلاص يعني معناتها بقطع علاقتي تماما. بتسامحي يعني مهيرة؟ أنا بسامح بكل الأحوال إلى أن وحط وراها 3 نقط، لأنه أنا هيدي 3 نقط بعدها إذا وصلتها ما في شيء بيرجعني. That's it. يعني أنا بكون واصلة معك لخلص عرفت هيدي نهاية هذا القطار، تنتهي الرحلة هنا، خلص بدك تنزل لأنه مستحيل أنا أكفي معك.